ده شاقي جاي خش البيت. المرة قالت له والله الليلة ما عاجبني مالك. قال لا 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 ما في عوي. قالت لي لا لا لازم توريني في شنو. يا بنت الناس عليك الله كده اديني مويه اللي اشربها. جابت له المويه ها في شنو؟ لا حول ولا قوة يا اخي ما في شيء. قلت لك ما في شيء ما في شيء. امسك عندك شغله شوفيها. قلت يا اخي انا ما شريكة حياتك. كيف يعني تقسمني؟ وريني. قال لا ما بتتحملي. ها؟ ما بتستحملي. لا في شنو؟ قال لا الحياة تعاديني. إني بغمها تقولها. قلت له ما بقولها. قال لا لا لازم تحلف. قالت له حاس سيدي علي خشمي ده مفتاح. قال لا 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 حلف حليفة كده ده أنا هنا. قالت له والله وبالله ما أفتح خشمي ولا أقول الحباية دي. الله كويس. أقعدي. لأنه طبعا الشرع حلل لنا الله العيون. واثبتي. حلل لنا 4. قال لا شنو لا صبري اثبت. لا في شنو؟ قال لا الحقيقة عرست. واي ولد عرست دي المرة دي صرخت صرخة من الساعة 11. لا من الشمس دي عصرت. المرة دي تبكي. الولد ذاته ما يعرف يسوي شنو. قال لا يا مرة اسمعي علي اليمين وعلي بالأيمان والله العظيم وعلي الطلاق. أنا لا عرست ولا بعرس. قال لا أنا بس الخبر اللي أنا شايله ده داير له فرشة. أنا كنت بس داير أقول لك أبوكي يتوفى لكن ما قطعت قلبي. ده شاي عازم له جعل. قال له زي تتغدى معاي. طبعا اخواننا دايما بيحبوا يمقلبوا بعض وبالاكثر يعني عندنا الشباب دي قاعدين يمقلبوا اخواننا الجعلين ودي حماقتهم ما شاء الله. المهم جابوا صحن اللي الرز ما كان فيه معلقتين وبدوا طوال منه ياكل. بعد شويه المرأة وقفت ببرا كده. الحسن قال له اجيب الجداد. قال له مكن الليل. جعلت مكن زي الزعل. يا اخوان قلت ده مجنون. كان فيها جداد ما بداري. لا انا بالرز يا اخي عندنا مصروف ده. خلص شوي من الرز داخلي بقيت اتكلم براه. انا خدت لها مسافه. الحسن اجيب الجداد. هذه مسموعه. قلت لك مكن لليل. يا جماعه الله لا كسبك ولا ربك. يا وصل ده حول ولا قوه الا جعل المعلقه بقت شنو؟ ما يملاها. بقت كده حكايتها كده بس. وبين المعلقه والمعلقه حكايه مسافه طويله خلاص. المهم جات المره الثالثه. الحسن ما جيب الجداد. جعل طوال نطق قال له ولا جيبيه. والله لا تجيبوه يجيبوك للضبح. بس المرة مشت لك على القفص فكت الجداد الحي عشان يجي ينقد الرز اللي وقع منه. طيب أنا لازم أمكن أهلي شوية عشان بعدين لما نمشي أي حتة كده الناس ما تتحسس. طيب أبدأ لكم بنفسي. يوم كان ماطر يوم مطر يوم جميل خلاص. مطر دي دقت كده ما شاء الله. بعدين عندي قرايبي كده كنت معاهم جم نادي الفلاح وجاي ماسك الجلابيه كده وقلع من الطين وحل حاجه صعبه خلاص. عندي قريبي عايل لي كده قال لي هي واخرجت الارض اثقالها. ربع طابي يا جماعة عندنا هنا الدكتورة إخلاص ربنا يديها العافية والصحة. قالوا ما يجي دكتورة إخلاص دي كان ما ماشي دكتور زمان كان الكلام ده. فقام جاء
بعد ما جات الحاجات بتاعت الفحوصات هناك، قالت له يا اخونا عندك مرارة وعندك كلى وعندك كبد وعندك، قال لها انت تعالي جيت الدكتور اللي دخلت لي مطعم. ده شايل له وصلة بتاعت خرطوش، ده سابي وراه ويسوي له تعال يا ولد، ماني جاي ماني جاي يا ولد تعال، ماني جاي يا ولد ما دار ادقك تعال، ما دار تدق، هو البيوراك دي دار تجر لك من نجاز. أدروب خش المطعم طلب له شيء نص كيلو شيء كده زي جهزوا له وحمروها تمام كده، استلم المطعم كرهته قالت له هنا نياو نياو نياو، تخش تحت الطلبين يرفع في رجول يقرب هبا يا اسمع ده شنو لك عليك الله يجيب لي ربع كيلو شيء حمر لها كويس عليك جهزوا لها ربع الكيلو هذول سريع كده كفتته وتاني جاته بالله بس حكم المصارعة ده يرفع في كده الكبدة كمان صوفوه يا بابا ده شنو يا كايده يا زول. المهم انتهى خلص وصل ومشى الكاشير الغاية بتاعت الأسعار قدامه عاين كده طق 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 تبع حسابه، ده يمشي الراجل بتاع الكاشير قال له تعال يا وين حساب الكديسة؟ كديسة أنا ما أنا ترجمنا عليك اللغة حقه بس. ده شغلوا بوابي بالباب بتاع المستشفى، قال لي الباب ده للعاملين فقط، عاملين من قال عن الممرضين والممرضات والأطباء، غير كده الوزير ما يخش. قلت له باتجاه واحد بدل قطع مع الناس يا مرة أرجع أجوز سنة أنت براه زيارة داي، أما أنا عليك الله في بيتكم موت مشاكل ما تسوقون يا ولد، والله لا حقك ده ما عجبك والله ما بدخلك قطع. لسوء حظه اليوم ده وزير الصحة جاي براه بكريو عنده بعض الأقسام داري يزوره، قال له افتح. وين نفتح؟ هي سول بنطلون يلبس خلاص حكومة يتفكر يفتح ما نفتح. قال له زول تعرف الزول ما نعرف. قال له وزير الصحة. منو؟ وزير الصحة. ما تقدر تجيب لنا هوا يا لا ده بالذات قالوا ما يدخل. طيب ده قالوا جاي خاشي من الصلاة صلاة الصبح وقع لك في الود دق بالعصاية كفتك كفتك جاروا جاي من نفس الجامع سمع لك السريخ جاري دبر الباب يخشي يا دول كلام عيب منك ليش انت تدق لك الولد حقك يا من السبع فتح يا عليم رداق يا كريم تدق لك الولد ولا حقك كمان يكون بدي القلماء قاعد يولد كلام ده عيب منكم يا اخي ليش شنو يا جماعه؟ قال ولد دمك ما عنده الله يكرمه ما يكلف باله في الدروس طوالي شايل له الموبايل وشغال في الفيكس بوكس. دي اتخرجت غابله يعني بالدارجه كده دايه مسكت لها حله كده ما شاء الله والود الجد زي ما قال الشاعر جاء الحول وحول بيزول مرة دي عدادة ماشي صح بعدين قام زارون المعتمد ده لما زارون جماعة كلهم قاعدين قدام ناس اللجنة الشعبية وبتاع في قاعدة من ضمن قدام هذول خدت نفسها في حتة كده صعبة خلاص جيت المبارك دي هذا أول المعتمد ما ذكر في الخطاب الحتة دي ملت ليك ملية زعل الزعل من الصباح قامت طوال تلملم في الحاجات لا خلت بلوش لا خلت عناقريب البنابر السخيلات الجديدات الجماعة ذول جوا حليم مالك روري بس شوف والله هلا ده ترى ما استنى فوق نسيوم لا في شنو شوف عليك الله القردة مع حقهم لا مالك انت زعلانة ليه
ما استنى وما اكلمكم، بس روري شوفوا لي والله الحين هذا والله نفس يوم ثاني ما استنى. يا جماعه حليمه دي يا امنا يا خالتنا ويا هدايتنا يا اخواننا زعلوا منه يا جماعه كلهم. في واحد كده فطن كده تكلك له الموضوع، قال لهم يا جماعه شوف والله انا خيل لي حجه حليمه دي زعلانه من المعتمد لانه ذكر امبارح في الخطاب بتاعه، وشنو كمان قاعد يقول اجيب فيكم مولد. عليك الله يجيب فيكم مولد راجل، انا شايف فيني شنو؟